السلام عليكم متابعينا، j'espère تكونوا كاملين بخير ان شاء الله. اليوم غادي نوريك خوارزميات يوتيوب وواحد الاعدادات خاصك ديرهم قبل ما تبدا في صناعة المحتوى على اليوتيوب. المهم الا كنتي اول مرة كتشوفني ما تنساش تخلي لنا abonner و like و partager الفيديو مع صحابك. يلا بينا على الشرح مباشرة. المهم كتمشيو كطابي يوتيوب ستوديو يوتيوب، المهم بحال تيطلع معاك ال dashboard ديال القناة ديالك بحال هكا. المهم انا كنفضل من الاحسن تلوح الفيديوهات من هنايا من استوديو يوتيوب. تتبارك على create، تدير upload video ولا live ولا post ولا قائمة ولا بودكاست. المهم انا غنشرح لك داكشي ب les détails. هنايا ال dashboard هنا فين كاين الاحصائيات، ال content المحتوى. هنا الا كانت شي مثلا، بلاتي نشوف مثلا هنا الا كانت شي مخالفة، هنا لا شفتو مكتوبة restriction no restriction. المهم الا كانت شي حاجة راه تطلع هنايا. واخا من تبغي دير upload video، تدير upload video تيدوزوك من check من copyright، ولكن كيقولوا لك بالله ال copyright اللي دوزناك من التحقق راه ماشي نهائية، يقدر يجيك شي مخالفة من بعد عام ولا 4 شهور ولا سيمانة. المهم وهنا كاين les analyses ديال سميتو القناة ديالك، community، subtitle، هذا الا بغيتي ديرو، وال content detection هنا كيتحققوا من الا كانت عندك شي copyright ولا شي حاجة تيصيفطك اشعار هنايا، وتدير je pense تطلب من هنا طلب مراجعه. وهنايا ال customizing audio. المهم انا غنوريكم الاعدادات المتقدمة اللي قلت لكم. تمشي هنايا الاعدادات، تضغط هنايا الاعدادات، كتطلع معاك اول حاجة جنرال العملة. شوف انت اش بغيتي دير، بغيتي دير الدرهم، بغيتي دير الدولار، الدينار الجزائري، اي حاجة انت حر. تدوز channel هنايا خاصك ما تكذبش عليهم في ال country ديالك، في الدولة ديالك. خاصك تسيليكسيوني Morocco، البلاصة اللي كنتي اللي كاين فيها انت دابا. المهم هذه راه ملاحظة مهمة، ما تكذبش عليهم في البلد ديالك. هنا كاينين ال keywords او الكلمات المفتاحيه باش يفهمك وتفهمك الخوارزميات ديال يوتيوب. خاصك هنايا طابي الكلمات المفتاحيه المتعلقة بالمحتوى ديالك. الا دزنا هنايا ال advanced setting، هنايا واحد الاعداد مهم خاصك ديرو، هي خاصك تصنف قناتك واش المحتوى اللي كترفع له واش هو مديور للاطفال made for kids ولا لا. الا كان مديور على قبل الاطفال خاصك غدير طابي yes ودير save. الا كان ما مديورش الاطفال خاصك دير no، حيتاش الاطفال تما عندهم يوتيوب خاصة بهم. هنايا غي سميتو غي مثلا شنو خاصك دير باش سميتو video over 15 minutes. هادو بحال مهام. هنا الا دزنا لهادي upload default، شي حاجة تتبقى default، يعني مثلا العنوان مثلا déjà تخدم بشي العنوان اكثرية تيتبدل، و تا ال description دايرين. ال visibilité je pense واش بغيتيها ديما تكون publique، سيليكسيونيها نديرو ديما publique. حنا ال content ديال ديما وجه لل public العموم. هنا les tags، هنا ضروري خاصك دير les tags. les tags ديالك مثلا content على حساب ال content ديالك، على حساب المحتوى ديالك، خاصك دير tag. هادشي كيعاون باش الخوارزميات تفهم سميتو، تفهم المحتوى ديالك ودغيا تطلعو للناس اللي مهتمة. كما قلت لكم، ال title والعنوان ما غنديروش par défaut. Pourquoi؟ حيتاش العنوان على حساب كل فيديو. Description، الوصف، je pense لا، je pense الوصف ديال الفيديو ماشي هو الوصف ديال الفيديو، كل فيديو عنده وصف ديالو بوحدو. هنا غنديزو permission. Permission يعني شكون اللي متحكم في سميتو، في القناة ديالك. يمكن ندخل شي واحد. صافي، je pense هاد الشي اللي خاصك دير. نديرو بعدا من تكمل اعدادات وهادشي، ما تنساش save، clique على save. وبالنسبة لواحد اللعيبة راها مهمة، مثلا هادي عندي انا في هاد الفيديو كتسمى thumbnail. ال thumbnail خاصك ديما ديرها، وكيكون فيها بحال العنوان بحال فضولي باش كيجذب سميتو. الا ما جذبوش هاد العنوان كيجذبو هاد الصورة تجذب. المهم من تحصل على هاد الصور من كانفا. كانفا غادي تمشي وغادي سميتو تسجل ودوز هنايا لل template، القوالب، وتكتب thumbnail. ما عرفتش سميتها بالعربية. ها هما طلعوا معنا بزاف من ال thumbnail اللي غادي يساعدوك في المحتوى ديالك. مثلا اختاروا هادي، راه تسيليكسيوني بحالك تدير تخصيص هذا القالب، وها هو يمكن لك تعدل عليه كما بغيتي. مثلا تحط حتى راسك، حتى تحيد هاد خونا اللي عطاك كانفا، اي حاجه هنايا يمكن لك تبدلها. وهادشي مزيان، تيعطي واحد شويه ديال الاحترافيه. بالنسبه لواحد الملاحظه اخرى هي العناوين ديما سميتو 16 عمو شات جي بي تي، ديما سير عنده قول ليه يعطيني احسن عنوان، راني باغي نلوح واحد الفيديو على اساس مثلا اساس شي لعيبه، هو غادي يعطيك اقتراحات شي 5 ولا 6 على حساب نتا شنو بغيتي، او قول ليه يعطيك تا وصف ويعطيك وصف طويل. ومن دير upload ديال الفيديو، دير داك العنوان اللي عطاك شات جي بي تي والوصف تا هو غدير ليه غير copier coller. وتحياتي، ولا وصلتي حتى لهنايا ما تنساش abonner للقناة وبارطاجي الفيديو مع صحابك، وتسناونا في الفيديو الجاي ان شاء الله.